وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. علي الأكبر، علي الأكبر، علي الأكبر، أكبر. من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، نزل بجف علمهم من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم، من وصلهم. بالحرب ياهو اللي يقابل علي الأكبر لو هجم، بشبه من أبو فاضل من لزم جف العلم. بالحرب ياهو اللي يقابل علي الأكبر لو هجم، بشبه من أبو فاضل من لزم جف العلم. بدا شد لرايته كان محمد صورته، بدا شد لرايته كان محمد صورته. من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، نزل بجف علمهم من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم، من وصلهم. من وصلهم كلها جدت علي صاح وزود لي، ساعة يتحول محمد ساعة يتحول علي. من وصلهم كلها جفلت علي صاح وزود لي، ساعة يتحول محمد ساعة يتحول علي. فوق هودجهم صعد صاح وفيت الوعد، فوق هودجهم صعد صاح وفيت الوعد. من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، نزل بجف علمهم من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم، من وصلهم. علي الأكبر من قاد صولته ويا القهوة، الليل يتحول نهار والنهار يصير ليل. علي الأكبر من قاد صولته ويا القهوة، الليل يتحول نهار والنهار يعني ظل مصيرنا. علي الأكبر واعتنى يعني ظل مصيرنا. علي الأكبر واعتنى من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم، من وصلهم، من وصلهم، من وصلهم. من وصلهم يا حيدر من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم. علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، نزل بجف علمهم من وصلهم، نزل بجف علمهم من وصلهم، من وصلهم. اليوم أنا أول ضربت تبدي من مسماركم، سيفي شد عزمي بيميني يوم أذل رقامكم. اليوم أنا أول على هودجهم خطاب، جن حيدر من غضب، على هودجهم خطاب، جن حيدر من غضب. من وصلهم يا حيدر، من وصلهم نزل بجف علمهم، من وصلهم يا حيدر، من وصلهم نزل بجف علمهم، من وصلهم علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، نزل بجف علمهم، من وصلهم نزل بجف علمهم، من وصلهم، من وصلهم. ابويا من رد لك الاكبر كان مو قصد الظما، ردت اشوف شلون، ردت اشوف شلون حالتها رقية فاطمة. ابويا من رد، ابويا من رد لك الاكبر كان مو قصد الظما، ردت اشوف شلون حالتها رقية فاطمة. ابويا من رد لك الاكبر كان مو قصد الظما، ردت اشوف شلون حالتها رقية فاطمة. وردت اودع عمتي وعدها امن سكنتي، وردت اودع عمتي وعدها امن سكنتي. ومن وصلهم يا حيدر، من وصلهم نزل بجف علمهم، من وصلهم، من وصلهم. الهندسة الصوتية سيد خالد البطاط، كلمات الشعر المبدع علي المالكي، بصوت الرادود الحسيني علي الطيب. بشبه راعي العلم، علي الأكبر من هجم بشبه راعي العلم، نزل بجف علمهم، من وصلهم نزل بجف علمهم، من وصلهم.